السلام عليكم خواتاتي الزوينات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي، وتكونوا ان شاء الله في احسن الاحوال. كيف كدوزوا العطله ديالكم؟ سافرتوا ما سافرتوش؟ المهم انا ما سافرت ما والو، غير في الدار. كي دايرين؟ بخير؟ عندكم شي برد؟ كي دايرين وليداتكم؟ ارتاحيتوا شويه من الفياق ديال المدرسه الصباح؟ سيرجي ايوا الحمد لله. المهم نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي. اليوم ان شاء الله غتكون فيديو جديده كيف ما كتشوفوا، ماشي روتين. هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون مخصص غير لآلة الغسيل ديال المواعن ديال بيم، لان بزاف البنات جاو سولوني عليها هكا في الانستغرام، جاو سولوني عليها حيت ان شاء الله غادي يجيبوها هاد لا سيمين هادي، غادي يجيبوها في بيم، وبزاف البنات سولوني عليها وهذا. المهم انا قلت غادي ندير لكم فيديو هكا باش تشوفوه ونعطيكم رايي فيها بكل صراحه، وطريقه ديال الاستعمال ديالها والطريقه ديال التنظيف ديالها. كيف ما قلت لكم اخواتاتي، ان شاء الله اليوم الفيديو ديال اليوم غادي نوريكم الطريقه ديالي كيفاش كنغسلها. وانا دابا راني خليتها توسخات مزيان البنات كيف ما شفتوا. المهم راني نوريكم كيفاش راني خليتها حتى توسخات، وقلت غادي ندير للبنات غندير لهم فيديو كيفاش كننظفها وكيفاش يعني كيفاش كان الطريقه ديالي في التنظيف ديالها. المهم بنات كيف ما وريتكم في الاول غادي نحتاج واحد جوج ديال الشيتات هكا، غير اللي يكونوا هكا اللي غادي يحكوا ليا وكيكونوا كيحكوا مزيان، وما يكونوش بيان سور ما يكونوش البنات حرشين باش هكا يشرطوا لينا سميتو. هنا البنات كيف ما شفتوا جبت الفلتر، شوفوا كيفاش داير حالته موسخ. شوفوا البنات داكشي مخزز، يعني هاد الفلتر هو اللي ما كيخليش داك الازبال وداكشي يدوز ليها لداخل، يعني كيفلتري. وانا اصلا دائما لاباس كنمسح المواعن كنشللهم، يعني شي حاجه اللي كتمسح غير كنمسحها، وشي حاجه هكا كندير شال كنشلل عاد كندخل الماكينه، يعني هكا باش نتهلا فيها. كيف ما قلت لكم البنات، كيف ما شفتوا البنات الفلتر هكذا غير جبدته، شتو كيفاش كان حالته. وهنايا درت واحد الطويته درت فيها غير الماء واوني، ما ديروش جافيل ما ديروش، غتخرجوا على لا ماشي، ما ديروش لا جافيل نهائيا. درت غير شويه ديال الاوني صافي، وكنبقى نهز بهاد الشيته. هاد الشيته البنات راه ما حرشاش بزاف، يعني ما حرشاش هكا زعما تشرط ليا هكا الماكينه، ما حرشاش بزاف، ولكن المهم كتحك صافي. كنبقى نهز هكا بديك الشيته من بداك الخليط وكنبدا نحك هكا في الجناب. واخا انا دائما البنات كنمسحها صراحه، يعني دائما كنمسحها، ولكن هاد نيطواياج اللي غادي تشوفوا معايا دابا ما كنديروش يعني بشكل مره في السيمانه، ولا كنديرو مره في الشهر. كندير لها هاد النيطواياج هذا. المهم نورمالمون خاصو يكون مره في الشهر، مره في 25 يوم، مره في 20 يوم. خاصكم تدوروا بها بحال ما هكا الا بغيتو تهلاو في الماكينه ديالكم، حيت بزاف هنايا البنات كيف ما كتشوفوا هاد العيبات هادوك التقيبات هما اللي كيبقاو يخرجوا لنا الماء. سواء كندوز عليهم هكا بالشيشه اللي تكون حابساهم شي حاجه ديال الماكله ولا. ولكن انا دائما كيف ما قلت لكم كنكون حريصه على انني ما كندخلش ليها شي حاجه فيها هكا الاوساخ ديال الزبل، يعني داكشي ديال البقايا ديال الاكل وداكشي زعما نخليه في المواعن. ضروري كنيطواييهم، كنغسلهم، يعني كنشلل، واللي خاصها تمسح راني كنمسحها وكندخل هنا. كيف ما شفتوا البنات غادي ناخذ شويه الماء هكا غير باش غادي نشلل داكشي اللي غادي يكون هكا في الجناب بحال هكا صافي. كيف ما شفتوا راني حكيتها كامله، درت عليها كامله يعني كاع الجوانب كلشي درت عليهم، احسن من هذوك التقيبات اللي قلت لكم اللي كيكونوا كيخرجوا الماء في دوك الفرفارات حتى همايا. هنا صافي غادي جبت غير هكا واحد الزويف وغادي ندوز عليها، يعني نحيد داك الاوني اللي حكيت به غادي نحيدو. كنمسح هكا في الجنيبات كاملين كنمسح. هنايا البنات شحال بزاف د الناس، يعني كاين بعض الناس اللي كيخليو دوك يعني ما كيتهلاوش في الماكينه، كتلقاو هاد الجناب هادو كتلقاوهم اما صدا ولا كيكونوا دايرين بحال الكالكير. هذاك الشيء من نجا البنات من التنظيف. ضروري خاصها تنظف. الا بغيتو تهلاو في الماكينه ديالكم ضروري من انكم تهلاو فيها. واخا زعما كاينه هي تقولوا هي راه ماكينه كتغسل المواعن راه كتغسل راسها، لا صح، حتى هي كتبغي التنظيف كيف ما لا ماشين هكا ديال الحوايج، حتى هي كتبغي واحد التنظيف هكا اللي كيكون شهري. حتى هذه هي بحالها ضروري خاصكم تهلاو فيها. وهاد المسيحه ديال هاد الباب هادشي انا دائما فما كنحيد منه هكا الموان كنمسح تمايا. ضروري كنمسح دوك الجوانب هكا ديال الباب ضروري صافي. دابا هنايا كيف ما شفتوا مسحتها ودزت باش غادي ننظف الفلتر، لان الفلتر راه كانت فيه واحد الحراره. شفتوا البنات خزز شفتوا النقيطات اللي كيكونوا لداخل، شفتوا
خزز بمعنى الكلمه. المهم انا غنحيد هاد اللعيبه هذه اللي كتكون هكا لداخل صافي، وغادي نغسلو حتى هو غير بسميتو غير بالماء واوني، وندير ليه ديك الشويته صافي، ونظفو مزيان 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 ما تبقى فيه حتى شي حاجه. وهاد الشيته هذه مع هذوك الشعيرات، كل الشعيرات ديال الرقاق دخلوا ليا في الفلتر، يعني نقاو ليا الفلتر مزيان مزيان صافي. غادي نحكو مزيان وهكا نرجعو لبلاصتو. بعد البنات كيف ما شفتوا صافي دابا رجعته للبلاصه ديالو، وغادي نسدوها مزيان، يعني ندورو صافي يعني شد بلاصتو. غادي ندوز دابا هنايا الملحه، غادي نزيد الملحه. بالنسبه للملحه البنات ما تسناوش لا هي ولا داك الملمع، ما تسناوش حتى تشعل لكم البوله. انا صراحه من نهار شريت لا ماشين عمرني ما تسنيت البوله شعلت. عمر البوله ديال الملحه ولا ديال الملمع عمرهم ما شعلوا ليا. دائما كل 15 يوم هكا كنزيد شويه الملحه كنزيد شويه الملمع دائما. والملحه والملمع راه كيضربوا لكم شحال ديال الوقت، وحتى الصابون ديالها راه كيضرب لكم شحال ديال الوقت. زعما الصراحه انا كنشريهم وكنساهم، يعني كيديو لي واحد المده طويله. ماشي زعما دائما خاصني الصابونات، دائما خاصني الملمع، دائما خاصني الملحه، لا كنشريهم وكنساهم. قلت لكم كل 15 يوم كنزيد هكا شويه الملحه ونزيد شويه ديال الملمع. فهمتوا؟ هنايا البنات كيف ما شفتوا رديت الملحه، درت هكا زدت فيها شويه الملحه وصافي، وسديت عليها مزيان ديك اللعيبه ديالها. وغادي ناخذ هنايا بيكربونات هذيك اللي كناخذو من الفارماسي، وغادي نديرها عليها هكا باش غادي نعقمها. غادي نديرها هكا بشكل عشوائي، وغادي ناخذ هذا الخل اللي الصراحه البنات كنصح باي كل وحده تاخذ هذا الخل لانه متعدد الاستعمالات. انا شخصيا كينفعني بزاف وفي بزاف ديال الحوايج. كنمسح به الثلاجه، نمسح به لا ماشين، نمسح به الفران، نمسح به فوق البوطه، نمسح به اي بلاصه كتخطر لكم على بالكم كنمسحها به، لانه زوين وكينفع وكيعقم وكينقي. صراحه كينقي ومعقم طبيعي 100%. هنا كيف ما شفتوا درت هكا بشكل عشوائي هكا زدت. وهنايا غادي نزيد واحد شويه الملمع، بالي ديك اصلا راه عامره، شفتوها البنات عامره، زدت غير هكا شويه. وهذا الملمع راه كيضرب واحد المده طويله صراحه، زوين بزاف. انا راه شريته، راه ملي لا شريت لا ماشين هو عندي وراه باقي عندي عام صافي. هنايا غادي ندير البرنامج اقصر برنامج هكا باش نخدم لا ماشين. الى البنات كانوا عندكم هذوك الصابونات ديال الكالكير اونتي كالكير، انا صراحه البنات ما لقيتهمش هنايا. كنتسنى حتى نهبط الاخرين ونشوف هكا نلقاهم في مرجان وداكشي، غادي نجيبهم معايا حتى هما زوينين هكا. يعني ملي كديروا له داك النيطواياج اللي كيكون شهري، كديروا ديك الصابونه ديال اونتي كالكير، يعني كتنقي لا ماشي من الكالكير. انا ما لقيتهمش هنايا في اليوسفيه، ما لقيتهمش نهائيا، ما كاينينش. المهم من هنايا نيس البنات الا كانت شي وحده كتعرف فين كيتباعوا هنايا هذوك لي صابونات ديال الاونتي كالكير هكا ديال لا ماشين، يوروني فين كاينين، يكتبوا لي في كومونتير الا كانوا كيعرفوا. المهم انا هنايا ما لقيتهاش، كون كانت غادي نديرها في هاد القيسه اللي غادي نشعل فيها الماكينه باش تغسل راسها براسها.
حتى واحد الغسله بوحدها. صافي البنات كيف ما شفتوا من بعد فاش درتها على اقصر برنامج خليتها تغسلات صافي. ودابا غادي نبدا نستف فيها هكا المعينات اللي ديجا عندي هكا مسخين صافي. وغادي هنايا كيف ما شفتوا غادي نمسحها بهذا بهذا الخل صراحه اللي قلت لكم البنات راه رخيص، راه داير شي 10 دراهم وشي حاجه في سميتو في بيم. صراحه زوين بزاف وكينفع وكيضرب ليكم شحال. صافي البنات هنا كيف ما شفتوا ما كانش عندي لا ماشين فيها الماعن بزاف، غير خدمتها غسلت ليا هكا هاد المعينات كما شفتوا راه ما عامراش. وصافي هنا يشوفوا البنات كيفاش كيخرجوا الكويسات كيخرجوا كيبريو. صراحه انا رايي فيها بكل صراحه كنصح اي وحده زعما الا كانت باغا تاخذها ومتردق غير خذيها اختي، راه زوينه ما كتضيعش لك الماء، اقتصاديه لا ضو لا ما، حسس داكشي ديالها الصابون والملح ديالها وداكشي كلهم البنات يعني يتقاموا عليك اقتصاديا، يعني ما غاديش تهلكك وهذا وغتعاونك صراحه وبزاف. راه نقول لكم راه كتعتق والله شخلات واحد السيده قالت لك لا عتيقه بصح نيت لا عتيقه والله حتى كتنفع بزاف. كيف ما شفتوا البنات شاركت معكم الروتين اللي كنديرو كل شهر ليها، ولا بغيتو تهلاو فيها ضروري خاصكم، لا بغيتوها تبقى لكم مزيانه خاصكم ضروري تهلاو فيها. وهذا الشيء البنات اللي غادي نقول لكم، وغنكون وصلت معكم نهايه ديال الفيديو. نتمنى انه يعجبكم، نتمنى تخلوا لي بزاف ديال لي لايك ديالكم، تبارطاجيو القناه ديالي مع الناس اللي كتعرفوا. وشكرا لكل وحده بقات معايا حتى نهايه ديال الفيديو، وبسلامه عليكم خواتاتي الى فيديو قادم ان شاء الله.